خليني اقول لك ان مفيش منشئ محتوى خلال الفتره الاخيره مش بيعاني من الا في المشاهدات. كل منشئين المحتوى سواء منشئ المحتوى ده كبير او منشئ المحتوى ده صغير بيعاني من نقص شديد جدا في عدد المشاهدات، وبيعاني من الا في الاقتراحات، ومن الا في وقت المشاهده بالساعات، بيعاني من الا في كل حاجه حرفيا في اليوتيوب. بس انا النهارده بقى انا جاي لك من المستقبل وجاي اقول لك على كذا طريقه ان انت تزود بيها المشاهدات بتاعتك. جاي اقول لك على طريقه انت لو اتبعتها، او بعض الطرق بمعنى اصح ان انت لو اتبعتها هتقدر ان انت تزود المشاهدات بتاعت قناتك، وبالتالي كمان هتزود وقت المشاهده بالساعات بتاع قناتك، وهتجبر اليوتيوب ان هو يقترح الفيديوهات بتاعتك في المكان المناسب للشخص المناسب للجمهور المناسب والجمهور المستهدف. وركز كده كويس جدا تحت كلمه الجمهور المستهدف. يعني ايه الجمهور المستهدف؟ يعني بكل بساطه كل محتوى على اليوتيوب او اي قناه موجوده على اليوتيوب بيبقى ليها جمهور مستهدف. ايه هو الجمهور المستهدف؟ بمعنى اصح عشان اختصر لك الموضوع، هو الجمهور المهتم بالمحتوى بتاعك. انا مثلا المحتوى بتاعي تعليمي، في جمهور مستهدف، في جمهور اللي هو بيهتم من الربح من الانترنت، في جمهور اللي هو بيهتم من الربح من اليوتيوب. هو ده الجمهور المستهدف بتاعي. وانت كمان في المحتوى بتاعك هتلاقي برضه جمهور مستهدف. الجمهور المستهدف بتاعك بيبقى موجود في اي محتوى، المحتوى مثلا طبخ، المحتوى الروتين، محتوى مراجعات الموبايلات، المحتوى بتاع الابراج. اي محتوى على اليوتيوب بيبقى له جمهور مستهدف. فانت اللي تعرف انت مستهدف اي شريحه وانهي فئه من الجمهور. وتعالى بقى كده معايا عشان اديك اول نصيحه تمشي عليها عشان تقدر ان انت تعلي المشاهدات في قناتك. تعالى كده لو دخلنا على الجزء اللي هو بتاع الاحصائيات في القناه وجينا نزلنا هنا هنلاقي حاجه عندنا اسمها اهم المحتوى في قناتك خلال هذه الفتره. لو جينا نزلنا كده مع بعضينا هنلاقي ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. انت عندك دلوقتي 10 فيديوهات. ال10 فيديوهات دول اليوتيوب مصنفهم لك انه ده اهم محتوى عندك خلال الفترة الأخيرة. يعني المحتوى ده بيجيب لك المشاهدين لقناتك، بيجذب لك جمهور خارجي، بيجيب لك مشاهدين من بره يتفرجوا على الفيديوهات دي، ومش بيجيب لك مشاهدين من بره تتفرج على الفيديوهات دي وبس، لا ده في كمان اللي بيرجع منهم يشوف الفيديوهات دي كمان مرة كمان، سواء الجمهور ده لسه جمهور جديد في قناتك او الجمهور ده موجود اصلا عندك في القناة بتاعتك. فايه المانع؟ يعني ايه المانع ان انت لو تاخد اي فيديو من دول او تاخد حتى عدد الفيديوهات دي تعمل منها جزء ثاني وتعمل منها جزء ثالث وتعمل منها جزء رابع وتعمل كمان منها جزء خامس؟ مفيش اي مشكله اطلاقا. دي مش حاجه عيب ان انت تشوف الجمهور عندك مهتم بايه، او ان انت تشوف الجمهور عندك ايه الفيديوهات اللي هو بيدور عليها وايه الفيديوهات اللي هو مهتم بيها، وتبدا ان انت تطور له في الفيديوهات دي وتعمل له فيديوهات من اول وجديد تاني، بس طبعا بطريقه مختلفه. يعني ما تاخدليش مثلا الفيديو ده وترفعه على قناتك مره كمان، لا الموضوع ده مش صح اطلاقا. انت بتعمل نفس الفيديو بس بطريقه تقديم مختلفه، وبتعمل نفس الفيديو وبتضيف عليه حاجات مختلفه، سواء بقى في مونتاج او في معلومه انت بتقولها او في طريقه كلام او في طريقه تصوير او في اي حاجه اطلاقا. فما فيش مانع خالص ان انت لو جيت بصيت على اي فيديو من الفيديوهات دي وجيت عملت من الفيديوهات دي جزء تاني وجزء تالت، ان ما كانش كمان جزء خامس، مفيش اي مشكله اطلاقا ومفيش اي حاجه مخالفه تماما. وكمان مش هنقتصر على الجزء ده وبس، انت لو جيت هنا كده عملت عرض المزيد هيدخلك هنا على الصفحه دي. الصفحه دي هنا هو بيجيب لك اهم برضو المحتوى في خلال الفتره الاخيره، بس في خلال اخر 28 يوم. هو هنا برضو انت هتلاقي عدد كبير جدا من الفيديوهات بتاعتك اللي تقدر برضو ان انت تعمل منها جزء اول وجزء تاني وجزء تالت وجزء رابع. فانت استغل الجزئيه دي وشوف عدد المشاهدات اللي عندك اللي جايبها لك كام، وشوف متوسط مده المشاهده بتاعتها كام، وشوف متوسط النسبه المئويه لمقدار المشاهده كام. فما فيش مانع ان انت تشوف الفيديوهات اللي عندك دي وتبدا ان انت تطور فيها، او بمعنى اصح تطور في الفيديوهات دي وتبدا ان انت تعمل منها اجزاء ثانيه هتجيب لك مشاهدات زي ما الفيديوهات الاساسيه دي جابت لك مشاهدات. طيب ايه النصيحه الثانيه اللي انا اقدر ان انا اقول لك عليها عشان ان انت تزود المشاهدات بتاعتك؟ النصيحه الثانيه اللي انا اقدر اقول لك عليها عشان تزود المشاهدات بتاعتك على قناتك، وهي انك لازم تهتم بالصوره المصغره. الصوره المصغره بتاعه الفيديو عليها عامل كبير جدا. صوره مصغره مثلا شبه دي، انا الفيديو ده انا لسه كنت منزله امبارح. لو جينا دخلنا هنا كده على الاحصاءات، الفيديو ده انا لسه منزله امبارح جايب لي 931 مشاهده وجايب لي 64 ساعه وجايب لي 45 مشترك، وكل مصادر زياراته سواء فيديوهات مقترحه او ميزات تصفح. اللي هي ميزات التصفح دي بكل بساطه اللي هو بيظهر في الصفحه الرئيسيه. طب ايه اللي خلى عندي المشاهدات تعلى بالمنظر ده، وايه اللي خلى عندي ان اليوتيوب يبدا ان هو يقترح الفيديو بالشكل ده؟ لو جينا نزلنا تحت هنا على مصدر الزيارات يوتيوب ريكومنديشن، اللي هي اقتراحات يوتيوب، مقترحه 848 مره. تمام، 848 مره ده رقم مش قليل، ده رقم كبير جدا، خصوصا كمان لو انت او انت لسه قناه صغيره وجالك نفس الاقتراحات دي برضو تعتبر حاجه ممتازه جدا. بس عشان انت تعمل كده انت لازم تهتم بحاجتين اتنين. اولا تهتم بالصوره المصغره بتاعت الفيديو، لازم ان انت تعمل صوره مصغره قويه جدا، لازم تحط فيها حاجه تجذب المشاهد. بمعنى اصح يعني ايه تجذب المشاهد؟ يعني تجبر المشاهد
المشاهد وتجبر اللي شاف الصوره المصغره دي واللي ظهر له الفيديو بتاعك في الصفحه الرئيسيه بتاعه يوتيوب ان هو يضغط على الفيديو او يعمل نقر على الفيديو عشان يعلي كمان معاك نسبه النقر الى مرات الظهور. يعني نسبه النقر الى مرات الظهور لو جينا وعملنا هنا مستوى الوصول للجمهور، عندي نسبه النقر هنا 5 و7، نسبه بالنسبه لي كويسه جدا مفيش فيها اي مشكله تماما. طيب نسبه النقر الى مرات الظهور دي بتعلى ازاي؟ بتعلى عن طريق العنوان وبتعلى عن طريق كمان الصوره المصغره. فانت كده لازم تحط صوره مصغره قويه تجذب عين المشاهد وتخليه غصب عنه ان هو ينقر على الفيديو ويدخل يشوف محتوى الفيديو ايه، وتعمل برضه عنوان قوي بحيث ان المشاهد لما يجي يشوف العنوان او انت جذبته بحاجه معينه في العنوان يقدر برضه ان هو يدخل على الفيديو ويعمل لك نقر على الفيديو، هيعلي معاك نسبه النقر لمرات الظهور. وطبعا هيعلي كمان معاك لو انت مستهدف مثلا عنوان معين او حاجه معينه في المحتوى بتاعك او حاجه الناس بتدور عليها، هيعلي كمان معاك بشكل كبير جدا مرات الظهور. وطبعا بما ان الفيديو بتاعك بدا ان هو يجيب لك مشاهدات وبدا ان هو يظهر في نتائج البحث وبدا ان هو اليوتيوب يقترحه لك بشكل كبير، طبعا كده اساسي هتعلي معاك كمان وقت المشاهده بالساعات، وكده انت بتدخل ساعات لقناتك. ودي ميزه برضو مهمه جدا وحاجه مهمه جدا هنتكلم عليها في الفيديوهات اللي جايه واحنا بنتكلم عن شرط تحقيق ال 4000 ساعه او ايه اللي انت ممكن تعمله عشان تحقق ال 4000 ساعه. طيب ايه الحاجه الثالثه اللي انا انصح بيها عشان برضو تعلي المشاهدات عندك في القناه بتاعتك؟ وهي انك لازم تهتم باول 30 او 40 ثانيه في الفيديو ايا كان المحتوى بتاعك ايه. انا دلوقتي ما بحددش محتوى، انا بتكلم على جميع المحتويات على يوتيوب. لازم ان انت تهتم باول 30 ثانيه في الفيديو او اول 40 ثانيه في الفيديو، لان دول عليهم عامل كبير جدا ان المشاهد هيكمل الفيديو لغايه الاخر ولا مش هيكمل الفيديو لغايه الاخر، وهيوقع لك متوسط مده المشاهده وهيخرج بره الفيديو. فانت لازم تهتم كويس جدا بان انت تهتم باول 30 ثانيه او 40 ثانيه في الفيديو بحيث ان انت تجذب المشاهد وتدي له لمحه سريعه عن الفيديو، وتدي له لمحه سريعه انت هتتكلم في ايه في الفيديو عشان يقعد معاك اطول فتره ممكنه. والحاجه الرابعه ودي مرتبطه بالحاجه الثالثه اللي احنا كنا لسه بنتكلم فيها دلوقتي، ان انت تحاول ان انت تربط ما بين كلامك في الفيديو. يعني ايه تربط ما بين كلامك في الفيديو؟ يعني تربط ما بين الدقيقه الاولى والدقيقه الثانيه والدقيقه الثالثه والدقيقه الرابعه والدقيقه الخامسه ايا كان عدد الدقائق بتاعك في الفيديو ايه، لان كل ده برضه هيعلي معاك متوسط مده المشاهده بتاعت الفيديو. لما متوسط مده المشاهده يبدا ان هو كمان يعلى معاك، ودي حاجه انت مش عارفها ان متوسط مده المشاهده عامل اساسي وعامل مهم جدا من عوامل اقتراح اليوتيوب للفيديو بتاعك، لان هو بيعرف من خلال متوسط مده المشاهده ان الفيديو بتاعك محتوى قيم، ان الفيديو بتاعك بيقدم قيمه للناس والناس معجبه بيه، فبيبدا ان هو يقترحه لعدد كبير جدا تاني من الناس. فانت لو اهتميت بمحاوله الربط ما بين الدقائق بتاعتك في الفيديو ان انت تعمل الفيديو بتاعك كله تشد المشاهد من الدقيقه الاولى للدقيقه الثانيه للدقيقه الثالثه ويفضل كمان ان هو مكمل معاك الفيديو لغايه الاخر، دي حاجه مهمه جدا انت لازم تعملها. كده احنا اتكلمنا عن 4 حاجات لزياده المشاهدات على قناتك. خد بقى كمان مني الحاجه رقم 5، والحاجه الخامسه دي انت لازم تهتم بيها في يوتيوب برضو بشكل كويس جدا وفي اي فيديوهات من فيديوهات قناتك، وهي الوصف بتاع الفيديو. الوصف بتاع الفيديو انت لازم يعني اليوتيوب عاطيلك تقريبا بتاع 5000 حرف تقدر ان انت رص فيهم الوصف بتاع الفيديو بتاعك. اعمل وصف للفيديو بتاعك بحيث ان انت تعرف اليوتيوب هو هيقترح الفيديو ده لمين او هيحط الفيديو ده في انهي شريحه من شرايح الناس. يعني ايه شرايح الناس؟ زي ما قلت لك في اول الفيديو اللي هو الجمهور المستهدف. اكتب في الوصف على قد ما تقدر الفيديو بتاعك بيتكلم عن ايه، او ادي لمحه عن الفيديو بتاعك، وحاول ان انت زي ما بقول لك ان انت تشرح، لان الشرح بتاعك ده هو اللي بيخلي اليوتيوب ان هو يقترحك على الناس اللي مهتميه بالمحتوى بتاعك، فهيعلي معاك مرات ظهورك وهتظهر لعدد اكبر من الناس وهتظهر لجمهور تاني من الناس. فطبعا لما مرات ظهورك هتعلى مشاهدتك هتعلى، نسبه النقر عندك لو حد نقر على الفيديو هتعلى، هتعلي متوسط مده المشاهده، هتعلي برضو وقت المشاهده بالساعات، وانت كده بدات ان انت ترفع الرانك بتاع قناتك وترفع الريتش بتاع قناتك، وكمان تخلي اليوتيوب ان هو يحب قناتك ويبدا ان هو يقترحها على الناس. والحاجه رقم 6 اللي انت برضو لازم ان انت تهتم بيها بشكل كويس جدا، ودي حاجه هيكون لها اجزاء تانية برضو عشان نفهم الموضوع بشكل اكبر. ايه هي الحاجه دي؟ ان انت تحاول ان انت تعمل عناوين بحثيه. يعني ايه عناوين بحثيه؟ يعني عناوين الناس بتبحث عليها على يوتيوب، طريقه عمل كذا، كيفيه عمل كذا، او كيفيه الحصول على، او طريقه الحصول على. كل الحاجات دي بحثيه في يوتيوب. يعني ايه بحثيه؟ يعني الناس بتبحث عليها. انا مثلا لو هنتكلم على المحتوى بتاعي، مثلا انا لما جيت اعمل حساب ادسنس في الاول خالص، انا جيت قلت ايه؟ طريقه انشاء حساب ادسنس. انا كتبت كده العنوان في يوتيوب طريقه انشاء حساب ادسنس، فالعنوان ده عنوان بحثي، عنوان الناس بتبحث عليه، بتبدا ان انت تتصدر بنتائج البحث، او تبدا حتى ان انت تبقى موجود في الصفحه الاولى من نتائج البحث. العنوان البحثي ده هيؤدي ان يخلي المرات الظهور عندك، او بمعنى اصح التفاعل من الجمهور عندك جاي عن طريق بحث يوتيوب. تعال معايا كده لو دخلنا على
على القناه بتاعتي وجينا مثلا بكل بساطه نزلنا مثلا على الفيديو اللي انا عامله اللي هو بتاع طريقه انشاء حساب ادسنس، ادي اهو الفيديو بتاع طريقه انشاء حساب ادسنس. جينا دخلنا كده، لو جينا دخلنا على احصائيات الفيديو هنا بيقول لك اهم مصادر الزيارات بحث يوتيوب 68.2% جايين عن طريق بحث يوتيوب. ليه؟ انا عامل العنوان بتاعه اهو في التفاصيل، لو جينا دخلنا على تفاصيل طريقه انشاء حساب جوجل ادسنس في 2024، فانا كده انا بدات ان انا اتصدر بنتائج البحث، بدليل ان انا دلوقتي لو جيت دخلت على اليوتيوب مثلا وكتبت كده طريقه انشاء حساب جوجل ادسنس 2024 وعملت بحث، انا ظهرت تاني نتيجه بحث ان ما كانش اول نتيجه بحث، لان اول نتيجه بحث دي اعلان، فانا كده ظاهر تقريبا في اول نتيجه بحث. ففهمت ليه انت المفروض ان انت تعمل عنوان بحثي، تعمل عنوان بحثي عشان تتصدر بيه نتائج البحث، بحيث ان اللي يبحث عنك القناه بتاعتك تبدا ان هي تظهر له في محركات البحث، وبالتالي برضه هيبقى المصادر عندك في القناه من بحث يوتيوب، وبالتالي برضه هتبدا ان انت تعلي المشاهدات بتاعتك، لان كل ما حد هيبحث عن العنوان اللي انت كاتبه او الحاجه اللي انت بتستهدفها هتبدا ان انت تظهر للناس. وفي عوامل تانية كتير وحاجات تانية كتير ممكن ان انا اكلمك عليها لزياده المشاهدات، ولكن دي احنا هنعمل لها فيديوهات تانية هنتكلم برضو فيها مع بعضينا ازاي ان انت تعلي مشاهدات الفيديو بتاعك بشكل كويس جدا ويبقى عليه تفاعل بشكل كويس جدا. بس هنكتفي بالقدر ده النهارده عشان الفيديو ما يطولش، وعشان كمان انت تبقى مستوعب الموضوع وعارف الدنيا فيها ايه وفاهم الموضوع بشكل كويس، ويبقى الفيديو كده خفيف عليك. لو عندك بقى اي استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشيرك وسبسكرايبك واي لينك للتواصل الاجتماعي الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم فيديو جاي. سلام.